اسمعني مليح، مش كل واحد يخدم وحده ينجم ينجح راهو في ال business، اما اللي يفهم الفكرة الصحيحة هو اللي ينجم يبدل حياته بالكامل. برشا ناس تفكر انه النجاح يعني انك تلقى المنتوج وال produit وتبدا تبيع فيه وحدك، اما الحقيقة هذا يخليك ديما مربوط بوقتك وبمجهودك. كي تخدم وتبيع تربح، كي توقف ال revenu نتاعك يقف. ولكن فما طريقة أخرى مختلفة complètement، انك تبني فريق وتخدم بنظام ال network marketing اللي يسميوه marketing de réseau. هوني انت ما عادش تخدم وحدك، تبني ناس تخدم معاك وتكبر معاك وتعاونك توصل اسرع. الفرق الكبير انه البيع الفردي هو وقتك انت كهو، والفريق نظام système يخدم حتى وانت ماكش موجود، وهكا تولي تبني revenu مش كان كي تخدم وحدك. اذا تحب تفهم كيفاش تبدا تبني النظام هذايا وال système هذايا بطريقة صحيحه وبسيطه، ابعث لي كلمة équipe ونفسر لك كل خطوة كيفاش تبدا من الصفر.